مرحبا بكم معنا في فيديو جديد هذا النهار. الى لقيتي مني غندير واحد الغلط كنديرو دائما هو انني كنخلي ما كارت بونكير كنساها في الموطو، ومني كنجي نخلص لاغت ليه وانا قررت انني نبدل الموطو احسن. الوغ غنتلاقاو هذا النهار في فيديو جديده. هاد شحال ما فيلمينا هكا مشيت نايت روتين معايا ليلتي كيفاش غادي دوز. المهم ما نحرقها لكم شناهي، مي فريمون خليكم معايا لا فيديو كامله. واحد الحاجه، الا كنتو باقيين متابعيني في انستغرام سيروا تبعوني فيه اللي هو ليلى زاوي اوفيسيال، غنخلي لكم هنايا كنكون حاضره فيه دائما. وخلاص لاشين ديال اليوتيوب اللي غادي نرجعوا للموعد ديالنا اللي كان قبل اللي هو 3 فيديوهات في السيمانه، لحد الاربعاء والجمعه ان شاء الله مع 2 ديال النهار. المهم دابا خليكم معنا مع الفيديو وما نحرقوا حتى شي حاجه. مرحبا بكم في الكوزينه. دونك ملي درنا لا فيديو ديك النهار ما عاودتيو دخلتيو لها. دابا غادي نبداو الشهيوات ولي غوسيت ساهلين فاسيل ماسيل بحال اللي كنقول، اللي كيصوبوا دغيا اللي ما كياخذولناش الوقت واللي كيعاونونا. دونك هاد النهار غادي نبدا بالكوزينه هي الاولى، وغتقولوا لي لا عاوتاني داخله بحوايجك. وي داخله بحوايجي، اي اون جينيرال كندخل بحوايجي، هذه خاصكم تسانسوا بها كيف ما انا تسانست بها. اي ناسي ولي غوسيت ديالنا غادي نمشيو عاوتاني لايطاب واحده اخرى ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للوصفه الاولى ديالنا، غنديرو كيش بالطون اي لي بوافون. غادي خصنا لها نص فلفله خضراء، فلفله صفراء هي نصيص لي كلشي كنقطعوا هكا شرائح طويله بحال اللي شفتيو. 75 سنتيلتر ديال الحليب، الله يثبتنا على الشهاده. 250 مليلتر نتاع لا كريم فريش. دونك انا هذه خديت هذه وحده فيها 200 مليلتر، مي غادي نزيد عليها شويه من وحده اخرى. بالنسبه لاباط نتوما عندكم الاختيار، يا اما تاخذوا لاباط فويتي ولا لاباط بريزي. انا جبت بور لاباط فويتي، هي اللي كتعجبني كتجيني زوينه مي كيكونوا هكا دي كيش. غادي خصنا معلقه ديال الموطار، الا عندكم مطيشه ديال الحك ولا لي طوماط كونكاسي بحال هكا، واحد 2 معالق ماشي بزاف. اي لانغريديون برينسيبال ديالنا هو الطون. نورمالمون خاصكم من الاحسن تشريو الطون ديال الماء، انا شريت الطون ديال الزيت سي با غاف. دونك راني مخلياه يطلق ديك الزيت ديالو باش عاد غادي نجي ونقاد ندير هذا لو مونتاج ديالي. دابا غادي ندوزو للطريقه كيفاش غادي نوجدوها. اول حاجه غادي ناخذ الموطارد وهكا معلقه، ما تكون ماشي تقولوا حساب معلقه صغيره من الاحسن. انا درت معلقه كبيره باش يمكن لي ندهن بها فاسيلمون. جوج معالق ديال لي طوماط. ولا عندكم الدراري الصغار هو من الاحسن اللي عنده الدراري الصغار ما يديرش لا موطارد بزاف، يدير غير شويه. انا هذه لا غوسيت الاولى ما غنعطيهاش للبنات، ولا غوسيت الثانيه اللي غتشوفوا هي اللي غادي ناكلوها للبنات ان شاء الله. الطون ديالنا غادي نجيو اي اون فا لي ميتي غادي نفرتو فوق هاد فوق لاباري ديالنا. غادي نستفوا الفلفله. المهم راه الي تري سامبل ماشي صعيبه. صراحه ملي يكونوا عندك الضياف بحالي هذا النهار، ملي تكون داخله من الخدمه ايانا، ملي بغيتي ان بتي روبا يكون ساهل غابيد، اهم حاجه هي انه كتجي لذيذه البنه كاينه. هو الفرماج غابي ندير واحد شويه. انا هنايا جي اوبتي بوغ لي مونطال، يمكن لكم ديروا اما لي مونطال يا اما الفرماج الاحمر وكيجي زوين. اي ندوزو ليطاب الثانيه تاع لا غوسيت. غادي نجيو غناخذو في هذه، غادي نديرو فيها ديك 75 سنتيلتر نتاع الحليب، غنزيدو عليها لا كريم فريش ديالنا. الوغ لا كريم فريش با فورسيمون تكون فيها لا ماتيير غراس مجهده، يمكن لكم ديروها كتجي زوينه ابارتير دو 7% ولا 15%، مي انا صراحه كتعجبني بلا
بهذا المجهده. وغادي نزيدو البيض ديالنا. الوغ قلت لكم قبيله كو غادي ندير 3 ديال البيضات، مي بدلت الراي ديالي وقلت غادي ندير 4 ديال البيضات، لان البيض كيعطيها واحد لا تيكستور زوينه. دونك دابا قلبنا ورجعنا 4 البيضات. هذه ما نحتاجش نقول لكم عليها، خاص شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار. وانا كيعجبني هذا الابزار اللي في الموله اللي كطحنوا ديك الساعات، كيجي فريمون كيجي شويه مجهد، مي الناس اللي كيعجبهم الابزار كيجي المذاق زوين. اي بيان سور الكوزا نوا د موسكاد، هذه ديروها افيك موديراسيون. يلا ديك نوبه قلت لكم سو موديراسيون حيت انا كتعجبني، مي ما خاصش الواحد يديرها بزاف. وهنايا سي تري سامبل، غادي نخلط لو ميلونج ديالي، غادي نزيدو على لاكيش وغنديرها حتى في الفران ونطلقوها مع الوصفه الثانيه. الوغ بحال لاباط الاخرى حتى هذه غادي نتقبوها مزيان باش ما تنفخناش، لانها باط فوتي. بحال اللي شفتوا في لافاغ زدت عليها صدر ديال الدجاج، كنبقى لي تو سامبلومون قلت بلا ما يضيع كنديرو هكاك في خنيشه، يا اما كندير به اومليت، ولا هاد النوبه هادي درت به لاكيش تو سامبلومون حتى حاجه ما تضيع. وباش يجيونا دي بارتي اللي يكونوا شويه كريموز، غادي نجيو غناخدو شويه ديال بوك اللي غادي نديرو هكا باغ اندروا، المهم غير شويه نتاع اللي طاح فيها سعداتو. مي انكور ميو دابا عاد فكرت فيها، كانت يمكننا ندهنو لو فون دو تارت ولا لو فون ديال لاكيش ندهنوها بوك، كانت غتجي زوينه. هذه الا درتيوها قولوا لي وردوا عليا الخبر. اي بور فينير لاباري ديالنا اللي درنا شحال قبيله اللي فيه البيض ولا كريم فريش غنطربوها وغادي نزيدوها على الميلونج ديالنا. الوغ لي شيري ها هي ديال لاكيش من الداخل فريمون كتجي زوينه، اي سورتو ديروا 4 البيضات، هي اللي كتعطي هاد لا تيكستور هادي هكا. غادي نعطي البنات يتعشاو هما الاولى وانا ابخي، حيت شنوتي ندير شي حاجه لراسي. المهم انا ما قدرتش ما نذوقش، دونك غنذوق وغنقول لكم كي جات، حيت ان فيت هذه لا غوصه الصراحه ديالي كنوصفوا دوكي دي زاني هادنا دابا ما قدرتش ما نذوقهاش، قلت اوكي حليتها خاصني نذوقها. ديزولي راه نجي نعاود ناكل معاك طريف. Le mélange poulet charcuterie نعطي الصحة. انا في الحمام. هذا كنسالى بكم بلاصه. دونك دابا قلت غادي ندخل ندوش باسكو بحال حتى شعري ما بقاش هو هذاك، اي قلت غادي نوريكم دي برودوي اللي وليت كنخدمهم جداد.
جداد جونغ جداد معقوله جو بونس انني وريتهم لكم مي جو بونس وريتهم لكم. المهم قالك ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. غادي نبدا لكم بهذا ان برودوي سي ان شامبوان تو سامبلومون سي لو بان اكستنسيونيست نتاع كيراستاز. الوغ هذا بديتو جو سي با واش عجبني ولا ما عجبنيش. هو لو بوت ديالو انه كيطول الشعر. ما درتش مع لو سيروم دونك ما نهضروش على طولات الشعر ديال داكشي كامل. بديت السيروم ما كملتوش دونك حتى هذاك. مي اللي ما عجبني سكو كيخلي لي الشعر شويه مجموع. ديك الشعر اللي كتبقى لاصقه زغبه على زغبه ما كيتفك حتى سنجي ندير هذا اللي هو لابري شامبوان. المهم هانتوما شفتوا فريمون هادشي خدمته مي غادي نساليه مي جو سوي با تري كونفانكو فوالا حيت هذا فايت لكم هضرت لكم عليه قبل دونك جو مو دوا انني نعاود نجي نعطيكم ان روتور عليه. وغادي نجيو من بعد لو كود كور ديالي اللي هو هاد لو جيل دوش نتاع ريتويلز. دونك هادي سي ريتويل اوف تسورو. دونك هادي سي لا نوفيل غام جو بونس اللي خرجت دابا في لي فيت ملي كانوا لي فيت اما لي فيت راه دوك تسالاو. اي هادي ريحتها الي مانيفيك فريمون ريحه زوينه بزاف. انا كيعجبني هذاك الزرق ديالهم بزاف مي هذا تعدى لو بلو. هذا فريمون زوين احسن من ريتويل اوف حمام. احسن تحميمه هي ملي كتكون عيان وكتجي دوش. الوغ لا روتين ديالي سي تري سامبل. ما غاديش ندير اون روتين ابروفوندي ولا شي حاجه نو. سي تو سامبلومون غير روتين دو سوار عاديه. عندي كلكو برودوي اللي مازالين في لافاليز باسكو جيت من فاس نهار السبت وحنايا اليوم نهار الاربعاء وباقي لي فاليز ديالي في الكولوار في الدار محطوطين. الوغ غادي نخدم هذا لو كوكو كالم تاع ايلو بودي. سي ان تونيفيون. انا كيعجبني نخدم لي تونيفيون فريمون زوين بزاف. بحال اللي كنقول لكم دائما لي تونيفيون كيزولوا الكالكير اللي كيكون في الماء كيوجدوا البشره على انها تاخذ تغذى بلي سوان باش انها الابسورب لي سوان اللي كنديرو. وي على ما يشربوا شويه كنديرو هكا. اي ابري غادي ندوزو لا كريم كونتور دو لوي. اي لا كريم كونتور دو لوي اللي بديت ديرنييرمون هادي واحد اليومين هي هادي نتاع هادي ديال دارفان. دونك هادي خديتها من عند باري اكسل راه كاينه كتباع سينو غتلقاوها ان بتي بو بارتو هنايا. كريم انتي بوش. المهم زوينه لا تيكستور ديالها زوينه. نقول لكم لي في ولا داكشي زعما واش كاينه شي حاجه تبدلات في عيني سا جو سي با حيت يلاه بديتها تو سامبلومون. ميمكنليش نجي نقول لكم شي حاجه عليها وانا ما جربتهاش بزاف. اي فو دير اوسي كانه انا ما عنديش لي بوش مي المهم كندير. اي عرفتي البارح كنت كنشوف واحد لا فيديو ديالي نتاع امستردام قديمه كنت درتها اون افريل 2015. دونك افريل غتكمل افريل غادي تكمل 5 سنين. اي فريمون تحت عيني كان عندي مكمش وحق الله العظيم سيروا شوفوها وانا نشوف ندير واحد السكرين هنايا. كان عندي تحت عيني مكمش وديك الوقيته كنت يلاه بديت كنخدم لي سوان تاعي ولا كنت ولا بوتيتر كنت باقي ما كنخدمهم ديك الوقيته هذيك. المهم هاد لي كريم كونتور دو اللي كندير بان لي في ديالهم. اي الوغ من بعد غنخدم هاد لو سيروم هذا ديال استي لودور. دونك انا عندي هنايا غير لا فيرسيون مينياتور. شريت واحد لو كوفري وعطاوه لي فيه قلت غادي نخدمو. وهذا لو سيروم هذا من دو لام كنقول نقول لكم انه كان كيعجبني بزاف. كنت ما بقيتش كنخدمو حيت كنت كندير ديال كلارانس مي ملي تيكون هكا البرد فريمون لي سيروم هما اللي كينفعوا حيت الجو كينشف البشره بزاف. اي بور فينير اخر برودوي اللي غنخدم هو هذا لو كارابالم. سي لا كريم دو نوي ديالي نتاع ايلو بودي. دونك نورمالمون كنخدم هاد لاكام هادي جور اي نوي وكنخدم حتى لو تونيفيون ديالها مي كنخلط نوبه. ان فيت انا وكانتي هذا لو كوكو كالم اللي وريتكم قبيله لو تونيفيون كنخدم واحد اخر ابيتويلمون بالليل. سوف كو هاد النوبه هادي ما خدمتوش. شوفوا واش الضيفه ديالنا جات ولا مازال. الضيفه جات ندوزو سمعتيما. انسويت غادي ندوزو للشعر. وبالنسبه للشعر غادي نمشطو اولا وقبل كل شيء المشطه ديالي من بريمارك تاع لا بيتيت سيرين. الوغ انا الشكوى الله ولا المهم عندي الزهبه رقيقه عندي نمشط شعري ندير المشطه ونهبطها جوغي لو ميم سوسي. الوغ لو برودوي اللي غادي ندير شعري هذا كتخدمو فيه تاع لي 2 ولا 3 يوزاج. فوالا عنده 3 تاع لي يوزاج. الاول انه كديروه بحال ابري شامبو. لوزاج الثاني كديروا ماسك. اي لوزاج الثالث كديروا ان سوا سون غاز. داكشي اللي غادي ندير انا هذا النهار غناخذ اون بتيت نوازيت
كنديروا البنات لشعرهم اي كنشوف انه شعرهم كيخرج زوين. ديكو قلت انا بغيت شعري يخرج زوين هاد النهار. سورتو كو دابا هادي ان فيت هادي 10 ديال الليل اي ما عنديش الوقت باش عاد غندير السيشوار وداكشي كامل. يلا نتعشاو. المهم نتوما بارك عليكم هنايا، نعاودو نتلاقاو من بعد. بون اللي يمكن لي نقول لكم هو انه العشاء كانت لذيذه بزاف، فريمون جاو لي كيش لذاد. جربوهم ولا جربتيهم ما تنساوش بارطاجيهم معايا في انستغرام ديالي اللي هو ليلى زبي اوفيسيال، غنخليه لكم هنايا. فريمون جاو زوينين كلشي عجبهم. الوغ اونتر طون درت ان بتي كو دو سيشوار خفيف لشعري باش ما نباتش بيه فازك. اي كوا دوطر صافي. المهم هاي حتى النهار ديالنا هنايا، غنتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله نهار الاحد. حتى هي زوينه والله، عارفه هي كيفاش دايره. دونك فريمون زوينه هذيك لا فيديو تري سبونطاني تري ناتوريل. غنكون فيها انا وما كوبين. Et puis voilà, donc ma copine là bien sûr عارفين على من كنهضر. جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو نهار الحد ان شاء الله مع جوج ديال النهار. وما تنساوش تابوناو في لاشين الا عجبتكم وتلايكيو لا فيديو الا عجبتكم. سور سو غنحك سنيناتي وندير شنو عندي ما يدار. يتصبحوا على خير ولا بسلامه.